هكذا إذن. من هذه؟ هذه ريمة. ماذا تأكل؟ الرمان. الرمان. ظريفة هذه الريمة. نعم، أنا ريمة الظريفة. في أول رأس وآخر مطر. أنا ريمة الظريفة في أول ريشة وآخر جزر. ريمة ظريفة جدا. هيا نركب الدراجة مع ريمة. إذن نحن نتحدث عن حرف الراء، صوته ر. نضع لساننا داخل الفم وللأعلى ونقول رمان. رمان. ريشة. ريشة. جزر. جزر. والآن سنلعب لعبة حرف الراء. لعبة حرف الراء. يوبي. والآن اسمعوني جيدا، سنحدد أين نسمع صوت ر في الكلمات من خلال التصفيق. الكلمة الأولى فراشة. فراشة. اسمعوا السؤال، أين نسمع صوت ر؟ أول، وسط أو آخر؟ وسط. ممتاز. الكلمة الثانية رمان. رمان. صفقوا. رمان. أين نسمع صوت ر؟ أول. آخر. أول. سنعيد رمان. نصفق. رمان. أين نسمع صوت الر؟ أول. في أول الكلمة. الكلمة الأخيرة جزر. أين نسمع صوت الر؟ آخر. ممتازة. والآن سنقرأ حرف الراء مع الأصوات الطويلة. ره را. ره رو. ره ري. را روري. والآن سنقرأ حرف الراء مع الأصوات القصيرة. ره فتحة را. ره ضمة رو. ره كسرة ري. را رو ري.